حنسوي لكم فيديو جديد، راح ناكل اندومي كوري واحده طبعا مع ابن خالتي. المهم جايز شوفوا هذا هو ابن خالتي. متحمس كل شوي يقول لي ماما تعالي نسوي الاندومي، تعالي نسوي الاندومي، قلت له يلا راح اشارككم والاندومي هذا وعدنا. وطبعا جايز حنروح للطباخ ونسوي لكم شلون نطبخ الاندومي. سو جو. طبعا جايز انتقلنا الى المطبخ، شوفوا هسه هذا جدر المي وراح نحط الاندومي بالفرن ونسوي لكم. طبعا جايز رجعنا لكم ابن خالتي شوفوا ايدك الطباخ شنو. شوفوا بعد ما هسه راح نجهز البهارات. شوفوا هذه يلا بسم الله حطي. انا وقتي لما نستعمل الاخت الصغيره يلا مصوره اوكي حمسك. وجايز الان البهارات شوفوا بعدين الصلصه. يلا سوري طبعا ما راح نحط هاي الماء كلها الانبياء على حده تمام. جايز طبعا ابن خالتي برضه مستاني ريتشا. يلا نخلطها اكثر من بهارات العراق طبعا. يس ما عندي وقت مال العراق. هذا ما يسوي لون. اتوقع الصلصه تسوي لون بس اتوقع مال العراق حطيها بليش. ايه كوري جايز من بلدنا ماكو اي شيء بالعيد ما يصير عندي شيء اصلا. يلا حط لا تحط كله احترس طبعا هذا لا حط نب نب. تقريبا حطينا كله تقريبا احنا ديما نحط كله تقريبا طبعا جايز كثرنا مي لانه هو شويه تمام. حطيت كله ايه حطيت كله حنسد قبل ما يصير. شوفوا جايز هذا شكل بعد ما طار طبعا جايز احنا نحب نحط ليمون فنحط ليمون. طبعا ما جايز ما راح نكثر لانه الادم ما عرف طيب بالنهايه بس هذا لا ما جايز حيكون طيب بالولا فراح نجرب نحط شوي. اذا طلع طيب حيل نحط. المهم جايز راح نسد بعد ما يصير. طبعا جايز بدت المخاوف جايز بدت نكفى منه وما صار الثاني جايز طبعا جايز حطينا له بس ما يقدر ليش قربت حط ليمون وايد طبعا احط الطاسه في العمود ما احس باي شيء اوكي ما راح اسقيه بين ما نجيب البن. جايز طبعا صار وراح نصبه ونشوفكم بعدين.